شنو؟ ما حد قال لك انطيك تاهو؟ الك. برشلونة يحسم الدوري الاسباني ويوسع الفارق الى 7 نقاط عن طريق هذا الخير اللي قدامكم. اما الريال فبنفس النتيجة يضحي بال3 نقاط ويخسر امام ريال مايوركا. قبل لا نبدي دعمنا ب like ومتابعة وتونس بالمحتوى. هذا ال assist تشوفه بكثرة عند لامين يامال، يعني من تجي تشوف مباراة البرشلونة فحضر روحك كل الزين للمتعة اللي راح تشوفها. هاك باوع. المباراة كلها كان ناقصها بس هذا الهدف يتسجل، اويلي لو مسجله لامين. يعني انت لو عندي والله لعبك جناح وما لعبك ظهير، لان ادري بيك راح تأدي افضل من الاجنحة الموجودة. انتاجية عالية امام المرمى، سرعة، مهارة، تسديد، finish، كل شيء موجود. يعني فليك بس لو شوية يفتهم وبالدي راجع فيبقي بالدي ظهير ويصعدك انت جناح، واني متاكد راح تأدي افضل من ماركوس راشفورد. ايش وقت تقول؟ ما تقول لي مو شلعت القلبي، يعني الجول طوله 7 امتار تعوفه كله وتجي تضرب الحارس. ادري عندك عداوة وياه، يعني انت تاخذ راتب حتى بس تفور اعصابنا، لا اكثر ولا اقل. اخنق روحك اخنق روحك. بنفسي اعرف منو ال stylist مال الشعر مالتك، حتى اخذ جماعتي ونروح على الحلاق اللي بصفة. بربك هذا تحديد، هذا عوج.